السلام عليكم، اش اخباركم؟ كلشي لاباس؟ كلشي على خير؟ هاني اموركم صحيحه؟ الحمد لله. شنو عندي فوق الطابله هنايا؟ مقارونيه penne، شوية ديال القرعة خضراء مقطعه دويورات رقاق، وهنايا شوية ديال ال crevettes، واحد الريس ديال الثومه. غندير مقارونيه بكروفات والقريعه الخضراء. القريعه الخضراء نقيتها وقطعتها بحال هكا رقيقه، قطعتها انا غير بالموس عادي بحال هكا، كتبان لكم شي وحده رقيقه بزاف وشوية شوية غليوضه، شي وحده هكا. المهم قريعه مقطعه هكا دوائر ولا نقطعوها شرائح، كل واحد على حسب الذوق ديالو. قريعه خضراء، وهنايا شوية ديال الكروفيت اللي بقى عندي من بعد شوية الاخرى، قطعتهم حتى هما بحال هكذا، كل وحده قطعتها على جوج، كل وحده قسمتها على جوج. دريس ديال الثومه غير مهرس، حيدت له قشرة وهرسته. اول حاجة مقيله فيها شوية ديال زيت الزيتون، كنحتاجو زيت الزيتون مليحة وشوية ديال البزار فقط لا غير، ما كاينش بزاف ديال العطريه، ما كاينش بزاف ديال المكونات. مقيله فيها شوية ديال زيت الزيتون ومليحه. غنحط فيها الدريس ديال الثومه والكروفيطات يتشحروا واحد شوية، غير شوية باش يطلقوا البنه ديالهم في هذاك الزيت، ونحيدهم. وموراهم ندير القرعة. كروفيطات كنديرهم في الزيت هما الاولين باش كيطلقوا ديك النسمه ديالهم في الزيت ونستافدوا منها ونشحروا فيها القرعة. في نفس الوقت انا راني دايرة طنجره ديال الماء كتسخن باش ندير فيها المقارونيه. كلشي كيطيب تقريبا في نفس التوقيت. كروفيطات كيتشحروا، القريعه حتى هي كتشحر في ديك الزويته، الماء راه كيغلي كنرميو فيه المقارونيه. Normalement هي كتجي ب les tagliatelles، ولكن هنا قلبت انا ما لقيتش les tagliatelles، تسالاو والمحلات دابا سدوا. عندي les penne، انا غنديرها ب les penne حتى هي كتجي زوينة. مقارونيه بالكروفيت والقريعه والخضراء. دابا انا غادي ندير الكروفيطات مع الثومه، نديرهم يتشحروا في الزيت ونعاود نرجع لعندكم. كروفيطات هما شحرتهم، والضريس ديال الثومه خليته تما في المقله. هادو مشحرين، اللون ديالهم كيتبدل، كيوليو شوية orange، ولكن ما نخليهمش يطيبوا بزاف لان الكروفيت ما كيتحملش الطياب بزاف. عاد غادي نرجعوهم من بعد مع المقارونيه سخونة والقرعه. دابا غناخذ القرعة نديها حتى هي تشحر. انا رجعت مرة اخرى، القريعه حتى هي شحرتها في الزويته اللي شحرت فيها من قبل الكروفيتات. كنتسنى دابا على المقارونيه طيب، باقي خاصها واحد 2 دقائق. باكية كاتبين فيها 12 دقيقة ديال الطياب، باقي شي 2 3 دقائق بحال هكاك، ولكن ما غاديش نكملها، ما نكملهاش 12 دقيقة كاملة باش تكمل طيابها مع هاد الخضيره اللي غادي نحطها معاها مجموعين كاملين في المقله في الاخر. ونزيد رشه ديال البزار، واللي كيبغي المعدنوس يقدر يدير رشه ديال المعدنوس في الاخر، اللي ما كيبغيش بلاش. دابا نتسناو هذيك الدقائق القليلة باش طيب لنا المقارونيه ونجمعوا كلشي في المقله ونشوفوا الطبق النهائي. السلام عليكم مرة اخرى، حنا رجعنا المقارونيه ديالنا حضرت، ها هي بالكروفات والقريعه طابت، وجمعنا العناصر بثلاثة مع بعضيتها في المقله. المقيله ها هي حدايا اللي جمعت فيها كلشي، قليت فيها الكروفات في الاول وموراهم القريعه، مقارونيه سلقات في الماء في الطنجره بوحدها، وفي الاخر جمعت كلشي هنايا، زدت عليهم شوية ديال الزيت من بعد، ورشيت رشه ديال البزار معدنوس. انا ما كيعجبنيش بزاف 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 ديال المقارونيه، ما درتوش. اللي كيعجبو المعدنوس يقدر يضيف شوية، اللي ما كيعجبوش بحالي يكتفي بها بحال هكا. بحال هكذا راها. مذاق ومنظر، صدقوني حاجة زوينه، جربوها. حاجة بسيطة ديال الكروفات، ماشي شي حاجة كثيره. جوج قريعات خضرين والمقارونيه اللي عندنا. هي كما قلت في الاول كتجيب les tagliatelles اللي افضل، ولكن انا تقاداو من عندي tagliatelles، ملي قلبت ما لقيتهمش، لقيت les penne و سباغيتي، قلت ندير les penne احسن. بالصحة والراحه. كنتمنى الطريقة اللي شاركت معاكم تعجبكم وتفكروا تجربوها، راها بنينه وزوينه، وفي اخر لحظة يعني كلشي كيطيب دقه واحده. المقيله فيها الكروفيطات كيتقلاو، موراهم القريعه كتقلى حتى هي مع واحد الريس ديال الثومه غير مهرس. في نفس الوقت الطنجره فيها المقارونيه كتسلق مع الماء والمليحه، وكنجمعو كلشي مع بعضياتو. في الاخر في المقله نزيدو زويته ونرشو شوية ديال البزار وصافي، ها هي الغديوه ديالتنا حاضره، مقارونيه ب les crevettes والقريعه الخضراء. بالصحة والراحه.